السلام عليكم. اليوم غنقدم لكم غراتان بالشيفلور. نعطيكم المقادير: 500 غرام الشيفلور، 40 غرام الزبدة، 40 غرام الدقيق، البزار، الملح، الكوزة، الثومة، 50 غرام د الفرماج محكوك، 3 د البيضات، معلقة كبيرة د الفرماج د الدهن، 250 ملل الحليب، 2 معالق د الخل. نرقدو الشيفلور في شويه د الماء والخل. بعد 15 دقيقه نحطوه في الكسكاس ونبخروه. ندوبو الزبده في كاسرونه، نزيدو الدقيق، نزيدو الثومه، نزيدو الملحه والبزار، نزيدو الحليب شويه بشويه ونحركو. حتى نحصلوا على بشاميل ثقيله. نزيدوا الكوزه محكوكه غير ربع، ما تكتروش الكوزه. نزيدوا فرماج الدهن والفرماج محكوك. نطفيو العافيه ونزيدو البيضه الاولى ونحركو مزيان. ديك الساعه نزيدو البيضات اللي بقاو. بعد ما يرطب الشيفلور نحطوه في شي اناء ونفتوه بالفرشيط ونزيدو له لاصوص. ناخدو المول ندهنوه بالزبده ونفرغو فيه الخليط ونرشوه بالفرماج محكوك. نديرو الفران يسخن على 180 درجه. نحطو الكغاتان ديالنا في شي صينيه اولا شي مول اخر ونديرو مع الجناب الماء طايب وندخلوه الفران. فاش يتحمر الكغاتان ديالنا نجربو واش طايب ولا لا بالطريقه ديال الموس. نديرو الموس وإلا خرج نقي غنعرفو باللي طايب ونحيدوه. ها الكغاتان ديالنا كيف خرج. راه الوصفه سهله وزوينه. كنتمنى يكون عجب لكم الفيديو. ما تنساوش تابوناو القناه باش تشوفوا لي فيديو الجايين.